هيا يا أطفال هيا نمتعكم بحصتنا من سحر وتهريج ودوما تسلينا. طوبي كتكوت وكوكو والكل يرافقنا. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. الغاز والشاطر يعطينا الحل، حكاية فيها عبرة حكمة مثل معلومة وبها نور العقل. عمو يزيد. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. تعالوا هلموا إلينا انضموا عمو يزيد. إلقاء السلام شيء مهم جدا لما نمر على ناس ولا نوض الصباح في الدار ولا يكون عندنا ضيوف، مهما كان الأمر، تكون تعبان، تكون مريض، تكون زعفان، ولكن لازم تقول السلام عليكم ولا صباح الخير، لازم التحية. أنا درت لكم أغنية على السلام عليكم بتحية الإسلام، تغنوا كامل معايا السلام عليكم، يلا. السلام عليكم بتحية الإسلام، فحيوا بربكم وعليكم السلام. السلام عليكم بتحية الإسلام، فحيوا بربكم وعليكم السلام. يلا كمل كمل كمل. كمل كمل كمل. حي الناس بالسلام، فيها سكينة واطمئنان، هي من خلق الإسلام، معناها خير وأمان. حي الناس بالسلام، فيها سكينة واطمئنان، هي من خلق الإسلام، معناها خير وأمان. السلام عليكم بتحية الإسلام، فحيوا بربكم وعليكم السلام. يلا كمل كمل كمل. كمل يا أطفال. ستنال الأجر منها، أوصى بها خير الأنام، عود نفسك عليها وردها بكل احترام. ستنال الأجر منها، أوصى بها خير الأنام، عود نفسك عليها وردها بكل احترام. السلام عليكم بتحية الإسلام، فحيوا بربكم وعليكم السلام. هي ألفة للقلوب، دليل تربية وأداب، ورفعة للشعوب، فيها يقين وصواب. هي ألفة للقلوب، دليل تربية وأداب، ورفعة للشعوب، فيها يقين وصواب. السلام عليكم بتحية الإسلام، فحيوا بربكم وعليكم السلام. يلا كمل كمل كمل. حي الناس بالسلام، فيها سكينة واطمئنان، هي من خلق الإسلام، معناها خير وأمان. حي الناس بالسلام، فيها سكينة واطمئنان، هي من خلق الإسلام، معناها خير وأمان. سلام عليكم بتحية الإسلام، فحيوا بربكم وعليكم السلام. Bravo bravo bravo. يا اطفال، عمو يزيد اليوم حب يدير تقديرين، تقدير راح تعرفوه درك وتقدير من بعد. التقدير الاول، شكون هو الانسان اللي نحترموه ونحبوه؟ هو اللي يمر على البيوت باش ياخذ المهملات. واسمه اعطي الميكرو للشابه هذه. واسمك بنتي؟ وئام. وين تسكني؟ تحت برك. خلاص، واسمه المنظف. برافو، اعطي لها الميكرو للشابه هذيك. واسمك؟ النظافة. عامل النظافة. Bravo bravo. يا أطفال، عمو يزيد اليوم راهو يطلب منكم باش تديروا معايا تقدير. هذه أغنية درتها خاصة مازال ما بداش تبث لعامل النظافة. عامل النظافة هو إنسان يخدمنا وحنا نحبوه. إذا هذا تقدير لعمي مصطفى عامل النظافة. يلا معايا كامل يا عامل النظافة، كامل كامل. عمي عمي يا مصطفى، تنهض في الصبح الباكر، يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر. عمي عمي يا مصطفى، تنهض في الصبح الباكر، يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر. تعمل ليلا ونهارا من أجلنا دوما تغدو، دهرك يمضي إبكارا فيه حر وبرد. تعمل ليلا ونهارا من أجلنا دوما تغدو، دهرك يمضي إبكارا فيه حر وبرد. عمي عمي يا مصطفى، تنهض في الصبح الباكر، يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر. تتحمل كل تعب من أجل قوت اليوم، تسعى دوما في طلب لقمة عيش لا تنمي. تتحمل كل تعب من أجل قوت اليوم، تسعى دوما في طلب لقمة عيش لا تنمي. عمي عمي يا مصطفى، تنهض في الصبح الباكر، يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر. هي أوساخا تحمل لا تبالي بالأضرار، في كل حال تعمل كم تلقى من أخطار. هي أوساخا تحمل لا تبالي بالأضرار، في كل حال تعمل كم تلقى من أخطار. عمي عمي يا مصطفى، تنهض في الصبح الباكر، يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر. فمقامك عند الله أكبر أكبر لو تعلم، وشريف عمل راق ووصف طبعا أعظم. فمقامك عند الله أكبر أكبر لو تعلم، وشريف عمل راق ووصف طبعا أعظم. عمي عمي يا مصطفى، تنهض في الصبح الباكر، يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر. عمي عمي يا مصطفى، تنهض في الصبح الباكر، يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر. عمي عمي يا مصطفى، تنهض في الصبح الباكر، يا عامل النظافة تتعب دوما وتخاطر. برافو. إذا تصفيقة لكل عمال النظافة. عامل النظافة هو شخص مهم جدا في حياتنا، إذا لازم نكنوا ليه كل التقدير والاحترام. كاين تقدير ثاني مهم جدا، شكون اللي يقدر يقول لي شكون من هو الشخص اللي دائما قرب المواطن يحميه؟ الشرطي، عرفتوه؟ اذا عمو يزيد دالكم اغنية مهمة على الشرطي اللي نحبوه لانه يرافقنا دائما، يقطعكم الطريق يا اخي، يحافظ على الممتلكات، على الاشخاص، ينظم المرور. اذا تغنوا كامل معايا: انا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أنظم السير، أراقب العبور، أساعد الغير، مبتسم صبور. أنظم السير، أراقب العبور، أساعد الغير، مبتسم صبور. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أحارب الإجرام، أخفف الزحام، أساعد الأطفال، شجاع مقدام. أحارب الإجرام، أخفف الزحام، أساعد الأطفال، شجاع مقدام. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أصون الأمانة، أحفظ النظام، أحارب الخيانة وأضمن الأمان. أصون الأمانة، أحفظ النظام، أحارب الخيانة وأضمن الأمان. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أنظم السير، أراقب العبور، أساعد الغير، مبتسم صبور. أنظم السير، أراقب العبور، أساعد الغير، مبتسم صبور. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. أنا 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 شرطي المرور، كلي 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 بهجة وسرور. شكرا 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 شكرا. لغز اليوم يقول، تحبوا الألغاز؟ ما هو الشيء الذي إذا أكل عاش وإذا شرب مات؟ ما هو الشيء الذي إذا أكل عاش وإذا شرب مات؟ واسمك؟ أسماء. وين تسكني أسماء؟ في بسكالة. في جيتي على رجليك يا مالا، ماكش بعيدة. واش هو الجواب؟ النار. برافو برافو برافو، الجواب هو النار. إذا الهدية تاعك من طرف ممول هذا البرنامج وحصة مع عمو يزيد. صحة. الله يخليك بنتي، إن شاء الله تستفادي به. تفضلي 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 تفضلي. تفضلي، تقدري تقعدي معنا شوية. يا اطفال، لغز، ها؟ حبيتوا لغز؟ خلاص نزيد لكم اللغز الاخير. اللغز الاخير يقول: ادفعك بلا ايدي بدون ان تراني، ادفعك بدون ان تراني. تعرفوها هذه؟ الريح. سكرتيرة صابرينا. كاع عرفتوها، كاع شاطرين على بالي. ادفعك بدون ايدي وبدون ان تراني. واسمك بنتي؟ سكرتيرة صابرينا. واسمك؟ سكرتيرة صابرينا. هذه سكرتيرة، اسمك ولا اسم الوالد؟ لقبك ولا اسمك؟ اسمي. اسمك هكذا طويل، واسمه؟ عاودي عاودي. لقبي. لقبك، عم بالي اسمك طويل هكذا خلعتيني. اباك من بعد في المسيد يعودوا كيزقوا لك، يقول بعد ما يقولولكش اسمك، لازم اسمك يكون ساهل. ثاني كانت واحد الطفلة هكذا واسمها عموره، نحييه، باباها صاحبي على كل حال. هكذا كي تجي واسمك عموره اسماء، واسمك عموره اسماء، لازم اسم باباها. اسمك صابرينا بنتي يا اخي، تحبي اسم باباك؟ الله يبارك، ربي يصون ان شاء الله. نحبك نقصر معاهم شوية. اعطيني الهدية تاعها. اذا الجواب هو الريح. بنتي هذه الهدية تاعك يهديها لك ممول البرنامج رامي، ان شاء الله تستفادي بها. قولي لنا كلمة. عجبك الحال؟ عجبتك الحفلة هذه؟ وين تسكني؟ سوستارة. في سوستارة، الله يبارك. هاكي بنتي، حبيت نسقسيكم حاجة. شكون اللي عيد ميلاده اليوم؟ تاع الصح بصح، parce que تطلعوا كاع ب les cartes nationales هنا كامل، اللي ما عندوش يجيب لي livret de famille. شكون l'anniversaire تاعو اليوم؟ L'anniversaire تاعها اليوم؟ البارح معليش، طلعوها دقيقة. شكون اللي l'anniversaire تاعو البارح ولا غدوة؟ جيبوها. Voilà، يلا. إذا عيد ميلادك عمو يزيد دار لكم أغنية خاصة بعيد الميلاد، نقول فيها عيد ميلادك أحلى عيد. يلا كمل معايا، عيد ميلادك أحلى عيد. غدوة معليش. عيد ميلادك أحلى عيد، ربي كتب لك عمر جديد، الله يبارك فيك ويزيد، ويقول لك عيد ميلاد سعيد. الله يبارك فيك ويزيد، ويقول لك عيد ميلاد سعيد. من قلبي لك نتمنى صحة وسعادة وهنا، إن شاء الله يا ربي 100 سنة وتعيش أيامها أفراح. إن شاء الله يا ربي 100 سنة وتعيش أيامها أفراح. يا بنين ويا بنات يلا نطير بالونات، نزهى نمرح نغني نفرح ونعيشوا أحلى الأوقات. نزهى نمرح نغني نفرح ونعيشوا أحلى الأوقات. هذه الحلوى لك جبناها وشموعك فيها زرعناها، باسمك انت زيناها ليلة حلوة يا محلاها. باسمك انت زيناها ليلة حلوة يا محلاها. بابا وماما يدعولو واصحابه يباركولو، واجمل هدايا يهدولو، هيا نصفق ونغنيلو. واجمل هدايا يهدولو، هيا نصفق ونغنيلو. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل. Bravo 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 bravo. اذا عيد ميلادك احلى عيد، واحنا بهذه المناسبة نقولوا لشركة Aigle عيد ميلادك 15 سعيد، كل عام وانتم بخير. وكذلك شركة رامي عيدها 10، كل عام هما بخير ان شاء الله. شكون اللي تختن في رمضان هذا اللي فات يرفد يده؟ شكون هذا تختن؟ خليه. شكون اللي تختن في رمضان؟ تختن في رمضان هاك sûr؟ اروح تعال. معليش. اذا عمو يزيد، على بالكم بلي عمو يزيد يدير لكم اغنية لكاع المناسبات. شكون اللي حافظ الاغنية تاع الختانه؟ وليدنا مبروك عليه. وليدنا مبروك عليه هذا اليوم ختمته. الله الله الله، ديروا الحنة في يدي، يلا يا البنات زغرتوا كامل. لولا ويلي ينسى. وليدنا مبروك عليه هذا الليلة ختمته. الله الله الله، ديروا الحنة في يديه، يلا يا البنات زغرتوا. وليدنا رسول الله. هادو ناس ومعه جيرانه حضروا له وتلموا بيه، حضروا له وتلموا بيه. يلا نزهوا ليه نغنوا بالهدايا نباركوا ليه، بالهدايا نباركوا ليه. هادو ناس ومعه جيرانه حضروا له وتلموا بيه، حضروا له وتلموا بيه. يلا نزهوا ليه نغنوا بالهدايا نباركوا ليه، بالهدايا نباركوا ليه. وليدنا مبروك عليه هذا الليلة ختمتو. الله الله الله، ديروا الحنة في يديه، يلا يا البنات زغرتوا. وليدنا رسول الله. الشدة جات عليه بالطربوش وزيد برنوسو، بالطربوش وزيد برنوسو. كيما اليوم فرحنا بيه ان شاء الله نفرحو في عرسو، ان شاء الله نفرحو في عرسو. ديك الشدة جات عليه بالطربوش وزيد برنوسو، بالطربوش وزيد برنوسو. كيما اليوم فرحنا بيه ان شاء الله نفرحو في عرسو، ان شاء الله نفرحو في عرسو. وليدنا مبروك عليه هاد الليلة ختمتو. الله الله الله، ديروا الحنة في يديه، يلا يا البنات زغرتو. وليدنا رسول الله. ادعوا له يا الوالدين ربي يخلي هاد الوليد، ربي يخلي هاد الوليد. يستروا يحفظوا من العين، ربي يبارك فيه ويزيد، ربي يبارك فيه ويزيد. ادعوا له يا الوالدين ربي يخلي هاد الوليد، ربي يخلي هاد الوليد. يستروا يحفظوا من العين، ربي يبارك فيه ويزيد، ربي يبارك فيه ويزيد. وليدنا مبروك عليه هاد الليلة طهارته. الله الله الله، ديروا الحنة في يديه، يلا يا البنات زغرتوا. وليدنا رسول الله. وليدنا مبروك عليه هاد الليلة طهارته. الله الله الله، ديروا الحنة في يديه، يلا يا البنات زغرتوا. حبيبنا رسول الله. الله يخليك، ربي يطول عمرك ان شاء الله. اذا العقوبة ان شاء الله لزواجهم. لحقنا دركا الدقيقة اللي انا تاني ما نحبهاش، اللي هي نهاية الحفل. راح نكملوا. شكون اللي يعرف générique نهاية الحصه؟ لا تحزنوا. اعطي الميكرو للشابه هذه. واسمك بنتي؟ لينا. وين تسكني؟ في باب جديد. باب جديد. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. لا تحزنوا حان الوداع يا أصدقاء، كل الأيادي في ارتفاع، إلى اللقاء، لا ننساكم، لا تنسونا، أحببناكم، أحببتونا، سنعود، فانتظرونا في مواعيد جديد مع عمو يزيد. لا ننساكم، لا تنسونا، أحببناكم، أحببتونا، سنعود، فانتظرونا في مواعيد جديد مع عمو يزيد. برافو. إذا لا تحزنوا، حان الوداع، أحببناكم، أحببتونا، سنعود، فانتظرونا. إذا تحية لبلدية الجزائر الوسطى، يعطيهم الصحة على الاستضافة هذه، وكذلك راعي البرنامج الشروق تيفي اللي رعت هذا الحفل كذلك، وكذلك معنا رامي، شركة رامي. عمو ياسين نحبك. أوه بنتي، ما أنا نحبك، ما أنا نحبك بنتي. إذا شركة رامي لعيدها العاشر، وكذلك شركة أجل لعيدها 15 في خدمتكم. كنتوا هايلين يا أطفال. إذا لا تحزنوا، سنعود. لا تحزنوا حان الوداع يا أصدقاء، كل الأيادي في ارتفاع، إلى اللقاء. لا تحزنوا حان الوداع يا أصدقاء، كل الأيادي في ارتفاع، إلى اللقاء. لا ننساكم، لا تنسونا، أحببناكم، أحببتونا، سنعود، فانتظرونا في موعد جديد مع عمو يزيد. لا ننساكم، لا تنسونا، أحببناكم، أحببتونا، سنعود، فانتظرونا في موعد جديد.